وصلوا لاندري امت. اي love this game. لا لا لا، بلش بطريقة ممتازة اندري امت. لاحظوا لاحظوا كيف كبس الطابة بشكل قوي.